السلام عليكم. هبدأ بس أشرح الأول حاجة. هنزل البروجكت من على الريبو ازاي. كاتب هنا في الريتم يعني خطواته كده. أول حاجة هناخد بس نعمل كلون للريبو. بعد كده نيجي هنا نعمل لها ريبو عادي. تاني حاجة عشان نخش جوه دلوقتي الريبو نزلت، نخش جواها بس. بعد كده نخش نشوف من ده كومبوزر انستول. تمام كده خلصنا الكومبوزر انستول. نفتح بس الريبو البروجكت بعد ما نزل. زي هنا في دوت ان دوت هنبدأ نعمل كوبي دوت اللاين بتاعه. كده نعمل كوبي. هنا محتاجين بس نحط نعمل اتنين داتابيز، واحدة تبقى الابليكيشن والتانية عشان السي اس في فايل في الاكسل. نعمل PHP artisan في generate الأول. تمام. نفتح بقى الداتابيز. نكتب مثلا الداتابيز اسمها تاسك. نعمل كمان داتابيز اسمها تاسك CSV. كده بقى عندنا اتنين داتابيز. تمام. نيجي بقى نكتب اسم الداتابيز. ده اليوزر نيم وده الباسورد بتاعنا. الداتابيز التانية تاسك سلاش CSV، وبرضه اليوزر نيم بتاعها والباسورد. وفي تعديل تاني برضه أنا حاطط هنا المايجريشن، حاطط هنا الكونفيجريشن بتاعت الجيت هاب، الابلكيشن بتاع الجيت هاب عشان الاوثنتيكيشن والسيرش يقدروا موجودين. في بقى الكونفيجريشن بتاعت الايميل عايز تعدل برضه فأنا أعدلها. تمام أنا عدلتها دلوقتي فهي شغالة دلوقتي. نرجع بقى تاني للريبو بتاعتنا. نعمل ايه الخطوة الجاية؟ عملنا الداتابيز، حطينا الكونفيجريشن في الداتابيز، نعمل مايجريت. تمام كده عملنا مايجريشن مفيش مشكلة. شوف برضه الداتابيز بقى شغال عامل ازاي. دي تاسك يوزر باسورد مايجريشن، ودي CSV. ده التيبل في CSV اسمه client field. بس مفيهوش حاجة بس كولومز كده. بعد كده الماوس، بعد كده نعمل PHP artisan server عشان نرن الابلكيشن. الابلكيشن بتاعنا نعمل registration مثلا. so تمام هنا registration.
and thanks for registration. Now you can check your email for verification. أنا مش عامل verification هو إزاي عشان تلوجن، بس لو دخلنا على الإيميل دلوقتي نلاقي موجود عليه الإيميل بتاع ال verification. دي الداشبورد بتاعت ال CSV فايل. شوف بس الإيميل برضه نيجي على طول، ده بيبقى شكل الإيميل. نعمل verify إيميل، نعمل verify. تمام، نرجع بقى نشوف CSV فايل. أول حاجة نختار الفايل بتاعنا، نعمل import. دلوقتي imported data successfully to database. دلوقتي بقى عندنا 500 row في pagination هنا، paginate فيهم. تمام، وفي هنا column search لو عمل search على حاجة معينة، 122 مثلا. تمام، أو مثلا HMARD MALI كده بيجيبهم كده. يعني search برضه في columns دي، كل column بقى على حسب مثلا ريت ماوس في كلهم يعني. في هنا ايه ده كلهم عامله عشان لو انت عايز تحسب رو واحد يس الرو اللي اسمه 500 بقى يجي 500 مثلا. تمام، في هنا export CSV فايل. تمام، ده شكل CSV فايل لما نزل، ده XML عادي، ده Excel فايل عادي. هنا ممكن نطبع شكله. في هنا CSV لو انت عايز تعمله CSV مش اكسل فايل، نرجعه CSV تاني زي ما رفعناه بالشكل ده. ده اكسل عادي برضه نفسه هو. هنا في أسامي الروز، هناك مكانش في أسامي الروز. دي ريفرش لو عملت تعديل في الداتابيز، ودي لو عايزين نحذف ده مثلا، لو قلنا نحذف $10 ممكن نحذفهم مرة واحدة من هنا. ممكن هنا 499 يبقوا هنا 489 حذف 10. وفي مثلا ممكن بختار عدد الكولوم 25 50 أو 100. مثلا لو هنحذف 50 مثلا، 89 نشيل 5 يبقى 39. تمام، هنا بقى ممكن نعمل دروب لأول داتا نمسحها كلها مرة، delete all collection data كده مبقاش عندنا أي داتا. نرجع نحمل داتا تاني كده، choose file ونحمل الداتا. ده كان الكلام بالنسبة للتاسك بتاع CSV. دلوقتي هنعمل حاجة تانية، هنعمل authentication في GitHub. You can log in with GitHub.
إن هو لما بيخش في جيت هاب بيخش على هنا على طول على السيرش بتاع جيت هاب. تمام. عايزين مثلا سيرش على يوزر يكون بيسير مثلا، جرب نكتب الاسم ونتك بره بس زي انتر كده، دي كل الأسامي الموجودة. ممكن نجيب ده شوف هيجيب من اليوزر ده التاني مثلا. تمام. ده الافاتار ودوت اليوزر نيم بتاعه محطوط عليه اللينك بتاع الجيت هاب. وده كان التاسك الاوثنتيكيشن والسيرش بتاع جيت هاب، وديت ال CSV تاسك. بس ده تقريبا كل التاسك. طبعا التاسك اللي هو بتاع اللوجين دوت registration واللوجين، بتعمل verification للانبوتس دي، بتعمل ريجستر فبتحول للداشبورد بتاع CSV. لو هيعمل بوست في الجيت هاب بيروح على الجيت هاب سيرش على طول، طبعا عشان احنا عملنا اوثنتيكيشن قبل كده فبيخش على طول. بس ده كل التاسك، وهرفع الكود على الريبوزيتوري دلوقتي هو الفيديو ده. السلام عليكم ورحمة الله.